السلام عليكم، عندي سؤال، اللي يجاوب عليه عنده الحق باش يهدر في 30 ملي امبير، ولا ما جابوش غير ما كلا يزيد يهدر. عندي هذا disjoncteur رئيسي تاع الدار، وكان نديرو هذو القواطع واحد مور واحد، شكون اللي يديكلونشي الاول؟ كما نشوفو في البيطار القواطع. شكون اللي يهبط الاول كي نديرو l'afflux de courant؟ هيا، اللي جاوب على السؤال عنده الحق باش يهدر في 30 ملي امبير. نديرو l'afflux de courant جهاز فلوك، ومن بعد نركبو ونشوفو deuxième vidéo، تابعونا. السلام عليكم، عندي سؤال، اللي يجاوب عليه عنده الحق باش يهدر في 30 ملي امبير، ولا ما جابوش غير ما كلا يزيد يهدر. عندي هذا disjoncteur رئيسي تاع الدار، وكان نديرو هذو القواطع واحد مور واحد، شكون اللي يديكلونشي الاول؟ كما نشوفو في البيطار القواطع. شكون اللي يهبط الاول كي نديرو l'afflux de courant؟ هيا، اللي جاوب على السؤال عنده الحق باش يهدر في 30 ملي امبير. نديرو l'afflux de courant جهاز فلوك، ومن بعد نركبو ونشوفو deuxième vidéo، تابعونا.